الحلقة الأولى: أسباب قيام وزوال الحضارات والدول بالتسلسل الزمني في العصور. أهلاً ومرحباً بالجميع. عزيزي المستمع والمشاهد، في هذه السلسلة سوف نتطرق إلى كيفية نشأة الحضارات والمماليك والإمبراطوريات والدول وأسباب زوالها، بالإضافة إلى ذكر أهم الشخصيات المرتبطة بها، وذلك بالتسلسل الزمني للحقب والعصور. ولكن قبل بدء جولتنا عبر الماضي والمضي قدما في رحلة لتصفح تاريخ تلك المماليك والإمبراطوريات، يتوجب أن نقدم لكم نبذة وشرحا مبسطا عن التاريخ والعصور. التاريخ بشكل عام هو الماضي المذكور في الوثائق المكتوبة، ويعرف التاريخ بالبحث ودراسة أحداث الماضي في تسلسل زمني، وهو منهج يتبعه الباحثون للوصول إلى الحقيقة التاريخية. تم تقسيم التسلسل الزمني في التاريخ إلى فترتين رئيسيتين. الأولى هي فترة بعد الميلاد، وتعرف بآنو دوميني، واختصارها AD، وهو مصطلح باللغة اللاتينية وتعني سنة المسيح، والمقصود بها التسلسل الزمني للأحداث بعد ميلاد السيد المسيح عليه السلام، وذلك كما هو مستخدم في التقويم الميلادي. والفترة الثانية هي قبل الميلاد، وتعرف Before Christ، وهو مصطلح باللغة الإنجليزية واختصارها BC، والمقصود به التسلسل الزمني للأحداث قبل ميلاد السيد المسيح عليه السلام، مع الأخذ بعين الاعتبار بأنه لا توجد سنة 0 في التقويم الميلادي، حيث أن سنة 1 قبل الميلاد تتبعها مباشرة سنة 1 بعد الميلاد. نتيجة غياب الدقة في حساب طول السنة الشمسية في التقويم الميلادي، قد جعلت سنة مولد المسيح عليه السلام ينزاح عن موعده الافتراضي، ويعتقد أن التاريخ الصحيح لميلاد السيد المسيح هو في السنة 4 قبل الميلاد. في عصرنا الحالي، يعتمد المؤرخون والباحثون في الدراسات الأكاديمية في استخدام مصطلحات أخرى بديلة لوصف التسلسل الزمني غير المصطلحين قبل الميلاد وبعد الميلاد، حيث تم اعتماد استخدام مصطلح قبل الحقبة العامة، وتعرف Before Common Era، واختصارها BCE، لتقابل التسلسل الزمني لفترة قبل الميلاد BC، ومصطلح الحقبة العامة وتعرف Common Era، واختصارها CE، لتقابل التسلسل الزمني لفترة بعد الميلاد AD. بسبب انتهاج مراكز البحوث والدراسات والجامعات في دول الغرب لمفاهيم العولمة والعلمانية الحديثة، قد تم استخدام مصطلحات BCE و CE كما ذكرنا آنفاً في المنشورات الأكاديمية والعلمية الصادرة منهم، حيث كانت علتهم هو أن مصطلحات قبل الميلاد وبعد الميلاد ترمز إلى عقيدة الديانة المسيحية، حيث أن المجتمعات الأخرى والذين يشكلون غالبية تعداد سكان العالم في وقتنا الراهن ليسوا من أتباع هذه الديانة. تم تقسيم التسلسل الزمني إلى عدة كتل زمنية تعرف بالعصور والحقب، وأن عمليات تقسيم هذه الكتل الزمنية تسمى بالتحقيب. مصطلح التحقيب أو الفترة الزمنية هو منهج دراسي لتصنيف الماضي إلى كتل زمنية منفصلة، وذلك من أجل تسهيل دراسة الماضي لتحليل وربط الأحداث في فترة زمنية معينة. هذه الكتل الزمنية تعرف بنظام العصور أو الحقب الثلاث، وهي مرتبطة بعلم الآثار وعلم الإنسان الحيوي، وهي بالتسلسل كالتالي. ولأن موضوع سلسلتنا هو حول أسباب نشأة الحضارات والدول والإمبراطوريات المعروفة اعتماداً على التسلسل الزمني للعصور، فذلك يعني أن أول حقبة أو عصر سوف نتجول فيه هو العصر البرونزي، بسبب أن أولى السجلات المدونة للحضارات والإمبراطوريات كانت في تلك الفترة، وأن بداية الكتابة كان في ذلك العصر. العصر البرونزي كما هو واضح من اسمه
هو العصر الذي ظهر فيه علم الفلزات وصهر المعادن لأول مرة في تاريخ البشرية. ويبدأ هذا العصر تقريبا حوالي 3000 سنة قبل الحقبة العامة أو قبل الميلاد، واستمر حتى القرن التاسع قبل الحقبة العامة أو قبل الميلاد. يتم صنع البرونز عبر صهر أملاح النحاس مع القصدير والفحم النباتي مع إعادة تشكيله ليصبح على شكل أدوات وأسلحة. في الحلقة القادمة سوف نبدأ جولتنا عبر الماضي لزيارة أولى الحضارات التي تواجدت في تلك الحقبة، وهي الحضارة والمملكة السومرية. وفي الختام نشكركم على حسن مشاهدتكم واستماعكم، وأتمنى بأن تدعموا القناة وأن تفعلوا جرس التنبيهات والضغط على أيقونة الإعجاب ليصلكم كل ما هو جديد من قناة المتجول. شكرا لمتابعتكم وإلى اللقاء.